ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ النهارده معانا فيديو جديد والعاب جديده. يا ترى معانا ايه النهارده يا روفي؟ ايه اللي معانا ده؟ ايه دي ترابيزه المكوى عشان نكوي الهدوم. برافو عليكي شطوره. طيب معانا ايه كمان النهارده يا ترى؟ معانا ايه دي مكنسه كهربائيه. دي جميله المكنسه دي، الله ده شكلها جميل قوي. معانا ايه كمان؟ معانا ايه ده كمان؟ دي الغساله اوتوماتيك. بنعمل بيها ايه الغساله دي؟ بنغسل بيها الهدوم. شطوره. ومعانا ايه كمان النهارده؟ ايه ده؟ ثبت الغسيل عشان نلم فيه الغسيل. برافو عليكي. ومعانا ايه كمان؟ ايه دي يا ترى؟ مكوى عشان نكوي بيها الهدوم. هنحط المكوى ديت فين؟ نحطها هنا على الترابيزه بتاعه المكوى عشان نكوي بيها الهدوم، صح كده؟ صح. ومعانا ايه كمان النهارده يا اصحابي؟ حاجات جميله قوي. ايه دول شماعات علشان لما نكوي الهدوم نعلقهم في الشماعات. برافو عليكي. ومعانا ايه كمان النهارده؟ معانا العروسه لولو، صح كده؟ صح. اللي هنعمل فيها ايه؟ هنسرح لها شعرها وهنغسل لها الهدوم في الغساله، تمام؟ وهنكوي الهدوم، صح كده؟ صح كده. معانا ايه؟ العروسه اهيت لولو اللي وسخت الهدوم بتاعتها. شوفوا الهدوم بتاعتها يا اصحابي عامله ازاي، اتبهدلوا كلهم منها وهي بتلعب. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنحط لها الهدوم دي في الغساله تتغسل علشان ينضفوا. وبعد كده هنعمل ايه؟ هنكوي الهدوم بتاعه العروسه لولو. يلا يا اصحابي كده، يلا نشغل بينا الغساله ونحط الهدوم دي كده في الغساله. شوفوا هنحط الهدوم هنا في الغساله. يا ترى هنحطهم ازاي يا روفي؟ تعرفي تقولي لنا نحطهم ازاي؟ اهم كده. ايه كده نحطه. يلا نشغل بقى الغساله. تمام كده الغساله كده ايه يا اصحابي اشتغلت معانا بتغسل الهدوم. ونعمل ايه كمان؟ هنجيب هنا العروسه لولو هنحطها، هنقعدها معانا هنا، وديت الترابيزه بتاعه المكوى. ومعانا ايه كمان النهارده؟ الشماعات علشان نحط لها فيهم الفساتين بتوعها بعد ما يتغسلوا، وكمان ايه؟ يتكوي، صح كده؟ صح. وده السبب بتاع الغسيل اللي هنحط فيه الهدوم. الهدوم بتاعه العروسه لولو. ودي كمان المكنسه الكهربائيه اللي هنعمل بيها ايه؟ علشان نروق بيهم نكنس بيها الارض وننضف. يلا ننضف الارض يا اصحابي مع بعض. يلا يا اصحابي نكنس الارض وننضفها مع بعض بالمكنسه. ايه شوفوا يا اصحابي المكنسه بتكنس معانا علشان تنضف يا اصحابي ايه الارض، علشان لولي بهدلت الارض. ايه ده الغساله خلصت كمان الغسيل بتاع الهدوم بتاعت العروسه لولو. وهنطلع يا اصحابي الهدوم من الغساله كده خلصت الهدوم بتاعت العروسه لولو. هنحطهم فين؟ في سبت الغسيل يا اصحابي هنا علشان ننشرهم كمان كده. اهوت الهدوم بتاعت العروسه لولو اتغسلوا في الغساله يا اصحابي وطلعناهم. وبعد كده هنحطهم على الحبل ينشفوا شويه يا اصحابي. وبعد كده هنجيب الهدوم نعمل فيها ايه؟ نكويها. وبعد ما نكويها هنعلقها في الشماعه. ايوه كده، علشان ايه؟ يبقى شكلهم جميل وما يتبهدلوش مننا تاني. يلا بقى نكوي الهدوم. يلا بينا. يلا نكوي الهدوم. نحط الهدوم فين؟ هنكوي فين بقى الهدوم يا ترى؟ هنا على الترابيزه. تعرفي كده توريني كده؟ تعرفي تكوي الهدوم؟ اكوي كده، اكوي يا روفي. يلا شاطره. بتعملي ايه كده؟ بكوي الهدوم. برافو عليكي. اكوي شطوره. يلا كمان هنعلقهم على الشماعه دي. ايه رايك في الشماعه الجميله دي؟ جميله. هنعلق فيها الفستان. يلا كده وريني. شوفوا يا اصحابي هنعلق هنا. ايه ده مش راضيه تتعلق. لا كده اتعلقت. الله، شايفين يا اصحابي؟ شايفين الفستان شكله جميل بعد ما اتكوى على الشماعه ازاي؟ يلا كمان نكوي الفستان اللي بعده. يلا شغلي المكوى تاني. شاطره. اكوي. احنا بنعمل كده ايه يا اصحابي؟ بنكوي الهدوم علشان تفضل معانا جميله ونضيفه. كويت. يلا بقى علقيه. برافو عليكي. ده الفستان التاني بتاع العروسه لولو بعد ما اتكوى بقى شكله جميل ازاي. يلا اكوي الفستان اللي بعده كمان. يلا الفستان اللي بعده. اكوي
ها خلصت المكوه؟ شطوره، برافو عليكي. نقفل بقى المكوه من الكهرباء كده. ده الفستان التالت بتاع العروسه لولو. العروسه معانا اهيت، شعرها جميل وسرحنا لها شعرها. وكده يا اصحابي نكون خلصنا ايه؟ عملنا ايه للعروسه النهارده؟ لولي عملت ايه العروسه في البيت؟ بهدلت البيت صح؟ واحنا عملنا ايه؟ واحنا كنسناه بالايه دي؟ بالمكنسه الكهربائيه. المكنسه الكهربائيه ديت يا اصحابي جميله جدا. وعملنا ايه كمان؟ وغسلنا الهدوم بتاعه العروسه لولي دي معانا. غسلناها فين؟ غسلناها في الغساله الاوتوماتيك. الغساله الاوتوماتيك دي جميله قوي يا اصحابي، جميله. وبعد ما غسلنا الهدوم حطيناها هنا في السبت بتاع الغسيل، ورحنا نشرناها على الغسيل، على الحبل بتاع الغسيل. تمام. وبعد كده كوناهم هنا بالمكوه الكهربائيه الجميله ديت يا اصحابي. كونا الهدوم بقى شكلها جميل. وعلقنا هنا الفساتين بتاعت العروسه بالشماعات، علقناهم هنا علشان يبقى الهدوم جميله ومكويه ونظيفه. والعروسه كده بقت جميله ومعانا سرحنا لها شعرها وبقت جميله كده، صح كده؟ صح. وبكده يا اصحابي نكون وصلنا معاكم لنهايه الفيديو بتاع الادوات الكهربائيه بتاعتنا اللي هي المكنسه الكهربائيه. وما كان معانا كمان ايه؟ كان معانا المكوه الكهربائيه. وكان معانا ايه كمان؟ الغساله الاوتوماتيك. الغساله دي شكلها جميل قوي يا اصحابي وعمليه وجميله بتنظف الغسيل. وبكده يا اصحابي نكون خلصنا معاكم الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنت وفعلوا زر الجرس. وكده يكون وصلنا لنهايه الفيديو. باي.